أعزائي الصغار، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجنا أطفالنا برلماننا. بعد سنة دراسية موفقة ومكللة بالنجاح والمثابرة، ها أنتم تستمتعون بالعطلة الصيفية، والتي نأمل أن تكون مثمرة بالاستفادة من الوقت بالقراءة وممارسة رياضتكم المحببة وهواياتكم المتعددة. كما ولا ننسى عيد الفطر المبارك الذي حل علينا هذه الأيام، لنزف لكم أجمل وأحلى الأمنيات في هذه المناسبة. يا عيد، هل تعلم لما أنت وحيد وحزين لست سعيد؟ لأنك للأسف في عيد بسيط. لا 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 لا، ليس الكرم بالمال، لا لا يا عيد. لا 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 لا، الكرم يكمن هنا بالتحديد. لا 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 لا، أرني الكرم هيا بشكل جديد. لا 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 لا، ليس الكرم بالمال، لا لا يا عيد. لا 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 لا، الكرم يكمن هنا بالتحديد. لا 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 لا، أرني الكرم هيا بشكل جديد. قل أني جميلة يا جدي، قل أنت أجمل ما عندي، وبأني أجمل أحفادي يكتمل العيد عندي. انظر بالشاشة يا جدي، انظر ببشاشة يا جدي، سترى العيد الآن يرانا، وبأن الحزن تلاشى. لا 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 لا، ليس الكرم بالمال، لا لا يا عيد. لا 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 لا، الكرم يكمن هنا بالتحديد. كونوا متسامحين مع بعضكم وساعدوا الصغار في إنجاز أعمالهم. السعادة والمحبة لكم دوما أصدقائي الأعزاء. مع نشيد اليوم، أرنوب النجار لمحمد كاظم جواب. للأرنب دكان نجارة، يعمل فيه بكل شطارة، في يده يحمل منشار، يقطع خشبا باستمرار، يصنع كرسيا أو باب أو منضدة للطلاب، فتراه يدق المسمار ويردد أحلى الأشعار. هذا عملي أهواه، أخلص فيه ما أحلاه. عندي في بيتي أرنب يقفز يلعب لا يتعب، عندي في بيتي أرنب يقفز يلعب لا يتعب، يجلس قربي بعد اللعب، هو لا يحكي هو يبكي. عندي في بيتي أرنب أرنوبي حلو المنظر، أطعمه العشب الأخضر، أرنوبي حلو المنظر، أطعمه العشب الأخضر، فهو لطيف لا يتعبني، وهو ظريف كم يعجبني. عندي في بيتي أرنب، عندي في بيتي أرنب يقفز يلعب لا يتعب، عندي في بيتي أرنب يقفز يلعب لا يتعب، يجلس قربي بعد اللعب، هو لا يحكي هو يبكي. رسالة من الولايات المتحدة. الكاتبة الطفلة دلال مازن حسن تفوز بجائزة القصة القصيرة لعموم ولاية إلينوي الأمريكية. فازت القصة القصيرة بعنوان الجفاف التي كتبتها الطفلة دلال مازن حسن 11 سنة
والمقيمة في مدينة شيكاغو مع عائلتها، بالجائزة الأولى التقديرية للمسابقة التي نظمتها وكالة حماية البيئة بالتنسيق مع مديرية التعليم لكل مدارس ولاية إلينوي الأمريكية. وللدورة 28 اشترك في المسابقة المئات من طلبة الصف الخامس والسادس من مئات مدارس الولاية، وكان موضوع المسابقة هو الماء. النص الذي كتبته دلال حسن والذي أطلعنا عليه استوفى الشروط الفنية للنص القصصي من موضوع وحبكة وحوارات دالة. وفي القصة دعت الكاتبة الصغيرة دلال للترشيد في صرف واستخدام الماء في البيوت، وعن فوزها أعربت عن فرحها وبينت أنها لم تكن تتوقع الفوز بحكم حجم المشاركة الواسعة. هنيئا للكاتبة الصغيرة دلال بفوزها في مجال القصة. والآن أصدقائي مع حكاية الأشياء. اليوم قصتنا عن قطار الرعب من إعداد مائدة كريم. نلتقي مجددا لنتعرف على حكاية الرعب التي نجدها في حدائق ومدن الألعاب حين نذهب إليها في العطل والإجازات، وتعد من أهم وسائل التسلية لزوار هذه المدن وخاصة الأطفال منهم. أخذت فكرة هذا القطار من عربات الجري على الجليد وأصبحت كقطارات تسلية في 20 القرن الماضي. أخذت فكرة هذا القطار من عربات الجري على الجليد وأصبحت كقطارات تسلية في 20 القرن الماضي، حيث كانت تصنع من الخشب، إلى أن قام والت ديزني بتطويرها وتصنيعها من الصلب وإدخالها في مدينة الملاهي المعروفة بمدينة والت ديزني. ويتكون قطار الرعب من عربات متتابعة تجري على قضبان ترتفع بواسطة سلاسل قوية إلى ارتفاعات عالية، ثم تترك لتتدحرج من السلاسل مرة بعدد من المنحنيات والزوايا الحادة التي تثير الرعب والبهجة في نفوس الركاب في وقت واحد. أحبائي، أتمنى لكم مغامرة ممتعة مع قطار الرعب هذا وحكاية جديدة. رنا، هل تعرفين لماذا لون البحر أزرق؟ أخبرني أنت. عندما ننظر إلى البحر
ويمتد بصرنا إلى الأفق نجد سطح البحر أزرق اللون. وهل تعلمين أن مياه البحر ليست زرقاء اللون سواء كانت في المحيطات أو في البحار؟ وإذا حللناها لوجدناها شفافة عديمة اللون، ولكنها تكتسب اللون الأزرق بسبب أشعة الشمس، حيث أن نور الشمس يتكون من ألوان الطيف السبعة: الأحمر والبرتقالي والأصفر والأخضر والأزرق والبنفسجي والنيلي. وينفذ الأحمر والبرتقالي والأصفر والأخضر في مياه البحر، وكلما ازداد عمق البحر كثر انعكاس وانكسار اللون الأزرق أكثر، وهذا هو سر لون البحر أنه أزرق. هل تعلمون يا أصدقائي ما هي فوائد البرتقال؟ ما هي؟ البرتقال من الفواكه الشهية والمفيدة التي عرفها الإنسان منذ أقدم العصور. نحتاج يوميا تناول برتقالة واحدة فقط بعد الطعام، وينصح بإضافة عصير البرتقال إلى غذاء الأطفال بمعدل ملعقة شاي لكل زجاجة رضاعة، لأن ذلك يمنح الحليب قيمة غذائية أكبر. وللبرتقال فوائد كثيرة، منها إنه يسهل الهضم ويخفف من احتقان نزلات البرد، كونه مصدرا مهما لفيتامين سي، كما إنه غني بفيتامين دي الضروري لجسم كل إنسان، كونه يساعد على نمو العظام والأسنان وتنشيط الدورة الدموية. ورغم الفوائد الكثيرة إلا أن الإفراط في تناول البرتقال له مضار صحية أيضا. برتقال وليمونة لساتنا صغار، عم يضحكوا يا عيوني شوفوا شو اللي صار. برتقال وليمونة لساتنا صغار، عم يضحكوا يا عيوني شوفوا شو اللي صار. الليمونة عم بتقول لوني أحلى من لونك، شكلي أحلى خفة وطول، عاشوا فيني بعيونك. قالت البرتقالي انتي شو طعمك حامض، طعمي أحلى نيالي، مين اللي طعمي رافض؟ هي لا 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 سمعوهن حبات كبار من برتقال وليمون، قالوا لن عيب اللي صار، ما بنتزعل شو ما يكون. سمعوهن حبات كبار من برتقال وليمون، قالوا لن عيب اللي صار، ما بنتزعل شو ما يكون. الليمونة للإسلاك هالعالم بيحبوها، بتوازن فيها النكهات وبالمرض بيشربوها. والبرتقال يحلوا فيها وبيستفيدوا، بالعصير بيتسلوا والفيتامين يزيدوا. لا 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 لا. والآن نتحدث قليلا عن النوم ليلا. رنا، أنت تعرفين أنه هناك فرق كبير بين النوم ليلا والنوم نهارا، حيث تنال أعضاء الجسم بالليل من الراحة أضعاف ما تناله خلال النوم نهارا، لكثرة الضوء والضوضاء وصحب كونها مؤثرات شديدة على الجهاز العصبي. وقد اكتشف العلماء أن الغدد الضوئية في الدماغ تقوم بإفراز مادة الميلاتونين، تؤثر تأثيرا بالغا ومباشرا في عملية النوم. وإن الظلام يزيد من إفراز هذه المادة بعكس الضوء. والآن أعزائي الأصدقاء إلى الإتيكيت. عزيزي الصغير، وأنت تكبر لابد من أن تتعلم أشياء كنت تغفلها سابقا، وهي احترام خصوصية الكبار، وأيضا لا تقحم نفسك في مناقشة الكبار، ولا تتنصت على مكالماتهم الهاتفية، ولا تفتش في متعلقات أحد، وأخيرا اطرق الباب واستأذن قبل الدخول.
أيام زمان جمعت باقة من الزهور من حديقة بيتي وقدمتها لجدتي التي فرحت بها كثيرا، وقالت لي: إن هذه الورود الجميلة تشبهك، ومثلما كنا نقول قديما: اقطف الوردة وشمها والبنت تطلع على حبايب أمها. وأنت حبيبتي طالعة أحلى حبايب ماما. فضحكنا معا، وضحكت أمي مسرورة بكلام جدتي. كثيرا ما يعبث أخي الصغير بكتبنا وحقائبنا المدرسية، فهو يحب اكتشاف الأشياء المخبأة داخل الحقائب وعلب القرطاسية. ذات يوم وجدته مفترشا الأرض بكتبي ودفاتري التي تناثرت هنا وهناك، فرحت أعنفه وأخذت الأوراق منه بقوة، الأمر الذي أبكاه وعلى صراخه في البيت. أمي أخذته وهدأته إلى أن سكت، فشعرت أنا بالخطأ لأني عنفته والدتي وأسكتته. أشقائي الطيبون، في الحديقة وفي عطلة نهاية الأسبوع كنا متحلقين حول ابنة عمي التي حلت ضيفة عزيزة علينا. كلنا نحب أن نلعب معها، فهي مرحة للغاية، إلا أني رفضت أن تلعب مع غيري، ورحت ألعب معها وحدي ولا أدعها تلعب مع بقية أخوتي، الأمر الذي أزعجهم وجعلهم يشكونني إلى أمي التي ابتسمت وطلبت مني أن نشترك معا في اللعب مع ابنة عمي العزيزة، وقالت: أخواتك أيضا يرغبون في اللعب معها. فقبلت على مضض وأخذتها من يدها ورحنا نلعب معا. حمل بريد برنامجنا من الأصدقاء الكثير من الرسائل، منها من مكتبتي. اخترت لكم أحبائي الصغار قصة روبنسون كروز، وهي تحكي عن شاب أعزل في جزيرة بعيدة وحيدا من غير أن يقابل أحدا من البشر، ولمدة طويلة ثم يصدف أن يقابل على الجزيرة رجلا متوحشا، ولكنه يعلمه فيصبح خادما له. القصة طويلة ولها أحداث جميلة ونهايتها رائعة، وخاصة بعد عودة روبنسون إلى وطنه، وهي أيضا تتحدث عن حياة الإنسان في ظل الطبيعة الجميلة. كتب القصة المؤلف دانيال ليو، ونشرت أول مرة عام 1719، وهي رواية إنجليزية الأصل تعبر عن مذكرات شخصية لبطل القصة، وتعد من أروع القصص التي نفذت على شكل أفلام للصغار، إضافة إلى قصص لأفلام عالمية. أمنياتي لكم بقراءتها والاستمتاع بأحداثها في حالة وقعت بين أيديكم. والآن دعونا نتعلم القليل عن هذه الحيوانات. هل تعلمون بأن البوم هو الطائر الوحيد الذي يستطيع تمييز اللون الأزرق؟ وإن أطول الحيوانات ارتفاعا هي الزرافة، إذ يبلغ ارتفاعها 6 أمتار. وتعرفين أن الثعبان لا يستطيع أن يلدغ أثناء وجوده في الماء، لأنه سوف يغرق نتيجة لدخول الماء في فمه. كما أن مدة حمل أنثى الفيل 22 شهرا.
هل تعلمون يا أصدقائي إن النعامة هي الطائر الوحيد الذي له أصبعان في كل قدم؟ كما حمل بريدنا أيضا رسائل جميلة من أوكرانيا، من صديقاتنا الصغيرات الدائميات. الصديقة ألينا ميكلتيسكا من مدينة لوتسك، 9 سنوات، تعزف على الجيتار وتقول: أنا أحب الحيوانات ولدي سلحفاة جميلة سلحوفة، كما أحب السفر والطبيعة وأرقص الباليه وأصنع دمى من الصلصال. لكم تحياتي ومن خلالكم لكل الأصدقاء. أما صديقتها الثانية وهي اسمها أنجيلنا من نفس المدينة، وعمرها 8 سنوات، تحب الرياضة والرقص والموسيقى، كما وتخلق ألعابا جميلة مع صديقاتها. رنا أما الثالثة اسمها نونا، 9 سنوات، وهي راقصة محترفة، تحب الغناء والرقص، وهي سعيدة بإبداعها، كما وتحب الحيوانات والطبيعة. وأخيرا رسالة صديقتنا آنيا، 10 سنوات، فنانة واعدة، تصنع دمى وتحب اللعب، وهي عازفة بارعة، وتقول: أحب زيارة بلدكم النرويج والاستمتاع بالطبيعة واللقاء مع أصدقاء برنامجكم. شكرا لصديقاتنا الصغيرات، ونأمل دوام المراسلة، ولكم تحياتنا وتحيات أصدقاء البرنامج. أما قصة البرنامج اليوم فهي من مي إسماعيل. أغنية الفراشة. كان هنالك ولد صغير يدعى آزول، يحب العزف على البيانو، ويحلم أن يصير عازفا كبيرا في المستقبل. كان يذهب إلى درس البيانو كل أسبوع، ويتدرب على العزف يوميا قبل النوم. صار آزول عازفا ماهرا لأنه كان مخلصا في تدريبه، فقد ينسى أشياء كثيرة، لكنه أبدا لا ينسى تدريبه. وذات يوم قالت له فيكي مدرسة البيانو: آزول، تعزف غدا أمام جمهور كبير، فلقد صرت عازفا بارعا، وأصابعك تقفز بخفة على مفاتيح البيانو، لكن هناك شيئا مفقودا. سألها آزول مستفهما: ما هو؟ فلقد كان يريد أن يصير عازفا بارزا وليس جيدا فحسب. ابتسمت فيكي وهمست في إذن آزول بسر من مدرسة بيانو إلى تلميذها: اعزف من كل قلبك وليس بأصابعك فحسب. وكالمعتاد أخرجت فيكي صندوقها الصغير الذي تحفظ فيه الملصقات، وأخرجت منه صورة لفراشة جميلة. مد آزول يده فألصقت الفراشة على يده وقالت: فكر بهذه الفراشة الجميلة عندما تريد أن تعزف من كل قلبك. في ذلك اليوم، وعندما ذهب كل الأطفال ليلعبوا في الحديقة، جلس آزول ينظر إلى فراشته ويتساءل: يمكنني أن أعزف بأصابعي لأنني أستطيع تحريكها، وبها ألمس مفاتيح البيانو، فكيف أعزف بقلبي ولا يمكنني أن أراه؟
ولأول مرة منذ فترة طويلة ذهب آزول للنوم دون أن يعزف على البيانو. وفي الليلة السابقة للحفل لم يتدرب آزول على العزف لأنه لم يعرف كيف يعزف بقلبه. وعندما استيقظ في الصباح نظر إلى صورة الفراشة على يده، ولكن لا، لقد اختفت الفراشة أيضا. صار آزول الآن متوترا بشدة، وحين حاول العزف على البيانو لم يستطع تحريك أصابعه، لكن ذلك لم يوقف الوقت، وسرعان ما حان موعد تأدية المعزوفة. كان البيانو موضوعا في منتصف منصة دائرية كبيرة، يجلس الجمهور من حولها في صفوف عديدة. مشى آزول إلى البيانو وجلس على مقعد العازف، وأغمض عينيه لحظة، ثم تذكر كلمات معلمته فيكي، وفكر في الفراشة الجميلة. وفي هدوء القاعة سمع رفيف أجنحة رقيقة، وعلى كتفه جلست فراشة جميلة، وبدأت تهمس لحنا. تحركت أصابع آزول بحرية، وعزف قلبه أغنية الفراشة. فرفشي فرفشي يا فراشة من ورود الحديقة، بتخلي يلي ماشي يوقف يشوفك دقيقة. فرفشي فرفشي يا فراشة من ورود الحديقة، بتخلي يلي ماشي يوقف يشوفك دقيقة. يتفرج على الخفة لا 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 لا، لما ترفرف هالجنحان لا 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 لا، بحالاتك دوري ولفي. إلى هنا نودعكم أيها الأصدقاء، على أمل اللقاء معكم في الأسبوع القادم. تقبلوا تحيات رنا سعيد وصفا حسن مع المخرج أنمار الساعدي، وعلى المحبة نلتقي. إلى اللقاء. لا لا لا